السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آخر حصة آخر فيديو درنا كنا بقينا في ليزون، كنا عرفنا شنو هو ليزون. لو اس بي اف كنا كيعتمد على فكرة ليزون، أي أن كاع لي روتور تنعرفهم كزون وحدة ملي كنكون خدام في ان زون يونيك. الوغ كلشي كيكون عنده نفس نيميرو زون، مثلا زون زيرو، فالروتور غادي يكون معرف على زون زيرو، زون زيرو، زون زيرو. بالنسبه لك عندي ملتي زون، فكاع لي زون ولا لي زوطخ زون اللي بغيت نكري خصهم يكونوا ملاصقين، يعني اخر روتور في لا زون زيرو ولا لا زون برينسيبال خصها تكون ليي مع الروتور من لا زون الاخرى اللي غادي نزيد الحد الثاني. كذلك الا كان عندي واحده اخرى هنا فخصها تكون مرتبطه بلا زون زيرو. كيف ما قلنا ما يمكنش نجيب ان اوتر زون، مثلا نكري ان اوتر زون هنا ونحطها نلصقها مع هاد لا زون هادي، خصها ضروري تكون مرتبطه مع لا زون برينسيبال. هنايا لونكابسيلاسيون ديال الميساج او اس بي اف. بالنسبه للميساج او اس بي اف كيتكون من لونتيت ديال ترام ليزون دوني و لونتيت ترام باكي اي بي، لونتيت دو باكي او اس بي اف باز دوني سبيسيفيك او تيب دو باكي او اس بي اف. داكوغ. بالنسبه للترام ليزون دوني فتكون فيها لادريس ماك دو ديستيناسيون و ميتي ديفيزيون. هنايا الاو اس بي اف متيصيفطش تتكون غادية ملتي ديفيزيون. كيما تشوفو هنايا لونكابسيلاسيون ديال الميساج او اس بي اف. الترام ديالي كتكون من هاد لي باكي، لونتيت دو ترام ليزون دوني، لونتيت دو باكي اي بي، لونتيت دو باكي او اس بي اف، وهنا تتكون عندي الباز دوني سبيسيفيك. الوغ الباكي او اس بي اف كتكون لونكابسيلاسيون ديال الميساج او اس بي اف تكون فيها الترام ليزون دوني اللي هي كتحتوي على ادريس ماك دو ديستيناسيون، كتكون ملتي ديفيزيون على هذا الرقم هذا ولا على هذا الرقم هذا 1005E00005. و لادريس ماك سورس هي لادريس كيحط فيها لادريس ديال الانترفاس اللي غادي يخرج منها، يعني ديال الروتور اللي انا غادي نصيفط منها، كيحط فيها لادريس ماك ديالو. بالنسبه لادريس اي بي فهو تيحط لادريس اي بي سورس، كيمشي للاي بي سورس ادريس في الباكي اي بي، يعني في هاد لونتيت دو باكي اي بي فهو كيكون فيه لادريس اي بي سورس، كتكون فيه لادريس د لانترفاس دونفوا، داكوغ، كتكون فيه لادريس اي بي ديال الانترفاس اللي خارج منها الميساج، و لادريس ديستيناسيون فهي كتكون ملتي ديفيزيون. كيف ما كنعرفوا بلي بروتوكول او اس بي اف خصك تعرف هاد القضيه، يعني تكون عارفه بلي لو اس بي اف كيصيفط لي ميساج ديالو ملتي ديفيزيون على هاد جوج ديال لي لادريس 224.0.0.5 و 224.0.0.6. غادي نعرفوا فوقاش تيصيفط 224.0.0.5 و 224.0.0.6. و لو شون دو بروتوكول هو 89 بالنسبه لو اس بي اف، يعني شي لو شون دو بروتوكول 89 فهو خاص بلو اس بي اف. بالنسبه للونتيت او اس بي اف هو كيتكون من لو كود دو تيب دو باكي او اس بي اف، الاي دي ديال الروتور والاي دي ديال لا زون، داكوغ. بالنسبه للتيب دو باكي او اس بي اف هنايا على حساب الباكي، تقدر تكون عندي باكي هالو، يعني ملي كيصيفط اول ميساج هالو تيكون تيتعرفوا على بعضياتهم، تيكري ليا طابل ديال لي فوازيناج، ولا ديسكريبسيون دوني باز دوني كيبغي يدير كيصيفط باز دوني الروتور كيتبادلوا لي باز دوني ديالهم. ال اس ار ملي كيبغي حتى الباكي ال اس ار ملي كيلقى شي ريزون ديكلاري في لا باز دوني ديال لوطخ روتور، هو ما عندوش تيبغي عليه شي معلومات، تيصيفط ليه ريكويست باش يعطيه دي زانفورماسيون على ديك الباكي. بالنسبه لل سي فهي لينك ستيت ابديت، وهذه خاصه بالروتور الاخر ملي هذا كيطلب منه ريكويست فهو كيرد عليه ب ال اس. وبالنسبه لل ال اس اكنوليجمنت، ال اس اكنوليجمنت فهي لينك ستيت اكنوليجمنت، فهي اللي كيكونفيرمي بلي راه توصل بالمعلومه اللي طلب، داكوغ. هنا غنشوفوهم ديتاي. بالنسبه لي باكي كلهم عندهم دي نومبر كيف ما كنشوفوا هنايا. لقيتي 0 فوا 0 1 فهي خاصه بهالو، 2 ديسكريبسيون دوني توا ال اس ار،
4 LSU و 5 LASK. كيما تشوف هنا لو نود الباكي ملي كنلقى واحد فهي باكي هالو. باكي هالو هي اللي كتعاون باش يعرف الروتور الفوازين ديالو، يعني كيصيفط ليه باكي هالو، خاص الروتور الاخر يصيفط ليه باكي هالو حتى هو، وبالتالي كيكريو واحد الكونتيغويتي بيناتهم، يعني على اساس انهم نفس النوع نفس التيب، وكيكريو بحال تراست، يعني بحال الثقه بيناتهم، تيكريو باللي هذا فوازان ديالي وانا فوازان ديالو، يعني عندنا نفس الميساج تيصيفط ليه هالو تيرد عليه هالو. الا ما ردش عليه هالو فاذا الروتور يا اما اللينك مقطوع او الروتور الاخر ما ماكتيفيش فيه لو بروتوكول او اس بي اف. داكوغ. بالنسبه للديسكريبسيون دو باز دوني، فان الروتور من بعد ما تيصيفط باكي هالو تي يكريي الكونتيغويتي مع الروتور الاخر، فهو كيصيفط ليه لا باز دوني ديالو اللي عنده، يعني كيصيفط ليه لي زانفورماسيون على لي روتور اللي عارفو ولا لي روت اللي عنده في الطابل الروتاج ديالو. الوغ ملي كيصيفط ليه هاد الباز دوني، الروتور الاخر اش كيدير، كياخد لا باز دوني كيفيريفي واش نفس لي باز دوني عنده تما، واش عارف هادوك لي روت كاملين ولا لا. وكذلك الروتور الاخر تيصيفط الروتور اللي صيفط ليه حتى تيصيفط ليه باز دوني ديالو، كيبقاو يديروا لا سانكرونيزاسيون ديال لا باز ديال دوني. داكوغ. تيشوف واش ديك دي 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 ديسكريبشن دو باز دوني واش بحال ولا لا. الا لقى شي ريزو ما عندوش، يعني في ديك صيفط ليه لا باز دوني الروتور الاخر لقى بلي ديك لا باز دوني فيها واحد الريزو جديد عليه، فهو كيصيفط ليه ال اس ار واللي هي التيب ديال رقم 1. داكوغ. وسميتها ال اس ار فهي لينك ستيت ريكويست، كيصيفط ليه واحد الريكويست بحيث انه تيقول له عطيني دي زانفورماسيون على هذا الريزو بالضبط اللي انا ما عرفتوش. داكوغ. فهو كيصيفط ليه هذا الريكويست، بالتالي الروتور الاخر ملي كيصيفط ليه ريكويست فهو تيقول ليه، تيرد عليه بابديت، يعني كيعطيه دي زانفورماسيون على الريزو، يعني سبيسيفيكمون ما كيصيفطليش كاع لا باز دوني، كيصيفط ليه فقط هادوك لي ريزو اللي طلب ليه، كيعطيه الابديت فقط ديال دوك لي ريزو اللي عطا ديك لي زانفورماسيون اللي طلب منه بالضبط. وكيصيفط ليه ال اس اللي هي لينك ستيت ابديت. ملي الروتور الاخر كيتوصل بهاد ال اس كيصيفط ليه ls acknowledgement link state acknowledgement، بالتالي تيقول لي بلي راه تعرفت على لي روت ديالي وكرييت لا سانكرونيزاسيون بيناتنا، وبالتالي صار نفس لي باز دوني اللي كاين هنا نفسها كاينه هنايا. بالنسبه للباكي هالو، دابا نشوفوا باكي هالو كيفاش تكون لونكابسيلاسيون ديال باكي هالو. بالنسبه لونطيد دو ترام ليزون دوني ولونطيد باكي اي بي، فاي باكي غتلقى فيها ليزون دوني بحيث لادريس ماك ولادريس اي بي. داكوغ. نشوفوا هاد الجوج هادو هما لي جداد، لونطيد دو باكي او اس بي اف او لي دوني سبيسيفيك دو تيب دو باكي هالو. بالنسبه لهنا عندي جوج لونطيد ديال باكي او اس بي اف ولونطيد لونطيد الباكي هالو او اس بي اف. داكوغ. هادي هي الباكي هالو ديالي هي لتحت، وهذه لونطيد ديال الباكي دو اس بي اف، يعني اي باكي او اس بي اف تمشي ضروري تكون فيها هاد لي زانفورماسيون هادي، وكتزيد عليها الباكي اللي غتمشي كيف ما قلنا، كاين هالو، كاين ال اس ار، كاين ال اس يو، كاين اكنوليجمنت على اي. بالنسبه للونطيد ديال الباكي او اس بي اف فهو تيكون فيه لا فيرسيون وكيكون فيه تيب. الا لقيتي تيب 1 فهي معنيتها بلي هادي راه باكي هالو. داكوغ. يكون فيها الاي دي ديال الروتور، غنشوفوا الاي دي ديال الروتور، الاي دي ديال لا زون هي الاريا اللي كنا كنهضروا عليها، اريا 0 اريا 1 اريا 2 على حسب. وهنايا لوطونتيفيكاسيون الا كنتي خدام بالام دي 5 فانت عندك لوطونتيفيكاسيون. بالنسبه للباكي هالو هنايا فتيكون فيها ماسك ديال الريزو، يعني سابنيت ماسك ديال الريزو ديال الروتور اللي غيصيفط باكي هالو، والانترفال هالو يعني ديك المده ديال الهالو شحال فيها، لوبسيون بريوريتي ديال الروتور، والانترفال باكي هالو ديد يعني شحال مره غادي يصيفط ديك هالو باش يديكلاري الروتور، الا ما جاوبوش شحال مره غيصيفط ديك باكي هالو باش يديكلاري ديك الروت بلي ما كاينش روتور تما فوازان ولا داك اللينك ما خدامش. المهم كيديكلاري بلي ما كاينش فوازيناج، ما كاينش فوازان تما، الا ما ردش عليه بهاد الانترفال دو باكي هالو اللي غنشوفوها قريب. وكيديكلاري الروتور ديزيني والروتور ديزيني سوكور دي ار والبي دي ار والليست دي فوازان. داكوغ. هادي باكي هالو تيكون فيها كاع هاد لي زانفورماسيون، ماسك دريزو، الانترفال هالو، بريوريتي الروتور،
لانترفال باكي ديد يعني كما قلنا شحال من مره غيصيفط باكي هالو باش يحبس باش يديكلاري بلي الروتور ما كاينش تما، حيت ما يبقاش يصيفط كل مره هالو هالو وما تيجاوبوش، يبقى يصيفط ليه نفس الميساج كل مره. وكيكون فيه لانفورماسيون على الدي ار والبي دي ار، تتكون لا ليست ديال لي فوازان اللي عنده. بالنسبه للانترفال دو باكي هالو فهي بار ديفو 10 ديال لي سكوند، يمكن لك تموديفيها بار دي كوموند. داكوغ 30 سكوند بالنسبه للفريم رولي ولا لي ريزو اكسي ملتيبل، حنا تقراو على لي ريزو اكسي ملتيبل اي بوين بوين، هادو ديال سون ديفيزيون. الوغ حنايا غادي تنشوفو هنايا حنايا غادي نشوفو غير هادي كمعلومه خليها عندك. 10 ديال لي سكوند هي لا فالور باغ ديفو ديال هذا الريزو ديال الانترفال دو باكي هالو، هي 10 ديال لي سكوند. يعني كل 10 ديال لي سكوند تيصيفط باكي هالو، تيصيفط للفوازان باكي هالو، تيشوف واش داك الروتور باقي اونلاين ولا لا، واش وقع مشكل، واش تقطع اللينك، واش لو اس بي اف مابقاش خدام تما، واش شي حاجه. حيت كل 10 ثواني غادي يبقى يصيفط ليه باكي هالو، الاخر يرد عليه باكي هالو باكي هالو باكي هالو، حيت ان الروتور الاخر اذا ما ردش عليه فهو غيديكلاري بلي داك الخط تقطع. كيديكلاريه من بعد 40 سكوند باغ ديفو. كيف ما قلنا هاد لا فالور يمكن لها تبدل، لي نورمال هو انك تشد لا فالور ديال الانترفال هالو، يعني هاد 10 سكوند وكتضربها في 4، يعني الا كانت هنا 10 غتولي هنا 40. يعني الا موديفيتي الانترفال دو باكي هالو راه خصك تموديفيه في الديت، هادي حتى هي غادي تموديفيه. داكوغ، يعني شحال الوقت باش يديكلاريه بلي هو ما كاينش. وبالنسبه لي ريزو هاد فريم رولي ولا فهو كي 120 سكند بيان سور، حيت 30 نضربوه في 4 غتعطيك 120. داكوغ.